متزوجة. كم طفل؟ هاي شنو؟ اي والله لحوح كلش. وانا عنيدة كلش. يلا. يلا وللصبح اليوم يلا. متزوجة. هسه متزوجة. انت خربت المفاجاة هسه، حتى صار مو حلو. لا بالعكس، صارت حلوة بالنسبة لهم. مو هم هسه عرفوا متزوجة، من نقول لها متزوجة. والله اللي يحبوني يعرفون كل شيء عن حياتي وما اضم عليهم شيء، انا بس باللقاء افيك كذب. يلا ارتاحيت؟ باللقاء انا افيك باللقاءات، والله هاي وين هاي كاميرتي؟ انا باللقاءات افيك، هذا موضوع حصري ومتابعيني ما لهم علاقة كذب، كلكم تدرون وكلكم تدخلون علي خاص واكتب لكم هل انت متزوجة؟ اقول لكم نعم انا متزوجة منذ واحكي لكم كل شيء، زين؟ واذا تريدوا تعرفون فوتوا علي، والله اقول لكم يلا ولك ما اقول لكم. هاي انا واحد من الناس ادخل لك بالسناب واكتب لك ايش قد عندك وأنا اطفال. أعرف سنابك عندي. اي وراح انزلها، اي بالعكس وانا راح انزلها بالبرنامج. okay انا راح يركض وراي، شو تريد مني؟ انا اريد اعرف ايش قد عندك. اريد اخذ فاصل. يلا نطلع فاصل.